عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ميس آية. هشرح لكم ان شاء الله مادة العلوم. بإذن الله شرح المادة مش هتحتاجوا ان انتوا تدوا عيالكم درس خصوصي، لان انا هنزل كل حصة بشرحها ان شاء الله، هنزل بيها فيديو، هنزل بيها ورق في شكل ملخصات، علشان اللي حابب برضو بعد ما يشوف الحصة بتاعتي يذاكر لابنه من المرجع، يبقى الورق ده مرجع ليه ان شاء الله. انا هستخدم كتاب سلاح التلميذ، فالطالب اللي هيتابع معايا الفيديوهات من اولها لاخرها يقعد في الحصه قدامي ويبقى معاه كتاب سلاح التلميذ، لان في نهايه كل درس او في نهايه كل درس لما يخلص خالص هنحل الامتحانات اللي موجوده في كتاب سلاح التلميذ ان شاء الله. ونهايه كل وحده باذن الله هعمل مراجعه شامله على الوحده كلها في شكل سؤال واجابه على الاسئله اللي موجوده في كتاب سلاح التلميذ. بيبقى هو الكتاب عامل في الاخر شكل الأسئلة، أسئلة بما تفسر أكمل، كل الأسئلة دي مجمع منها أكبر عدد من الأسئلة. فإن شاء الله أنتوا تابعوني للآخر، وإن شاء الله أطفالكم يستفيدوا من المحاضرات اللي أنا هديها. بس تابعوني أول بأول، وما تنسوش تشتركوا في الصفحة بتاعتي على الفيسبوك، وتعملوا اشتراك للقناة بتاعتي على اليوتيوب، عشان إن شاء الله أي فيديو جديد بنزله وتتابعوه على طول، وتتابعوا معايا حصة بحصة، عشان إن شاء الله أولادكم يستفيدوا بإذن الله ويغنيكم عن الدروس الخصوصيه. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ازيكم يا سنه رابعه؟ يا رب تكونوا بخير. يا ترى ذاكرتوا الحصه اللي فاتت اللي انا اديتها؟ اتمنى تكونوا ذاكرتوها علشان ان شاء الله نكمل حصه النهارده. بس قبل ما نبتدي حصه النهارده يا سنه رابعه هنراجع كده على اللي خدناه الحصه اللي فاتت، وكل واحد حافظ حاجه او كل حد ذاكر معايا الحصه يبدا يراجع كده معايا ويفتكر معايا. احنا خدنا الحصه اللي فاتت ايه يا سنه رابعه؟ خدنا 3 تعريفات. اول حاجه تعريف الماده، تاني حاجه تعريف الكتله، تالت حاجه تعريف الحجم. الماده ايه هي؟ يلا مين الشاطر اللي هيقول لي الماده ايه هي؟ ها، مين الشاطر اللي هيقول؟ يلا انا سامع حد بيقول ورايا. ايه هي المادة؟ المادة هي كل ما له حجم وله كتلة، وقلنا التعريف ده تاني. ايه هي المادة؟ هي كل ما له حجم وله كتلة. او ايه تاني؟ هي كل ما يشغل حيز من الفراغ وله كتلة. قلنا التعريفين واحد، تمام؟ عشان كده لو سألني قال لي علل او بما تفسر ليه الكتاب يعتبر مادة، هنرد نقول ايه؟ سمع حد شاطر بيقول معايا لان الكتاب له كتلة وله حجم. كده خلصنا اول تعريف. نخش على التعريف رقم 2، وهو ايه؟ هي الكتلة. ايه هي الكتلة؟ تاني، ايه هي الكتلة؟ سمع حد شاطر بيقول معايا. الكتلة هي مقدار ما يحتويه الجسم من مادة. يعني لو انا عايز اعرف كيلو التفاح ده او 3 من التفاح، 3 وحيد تفاح كتلتهم قد ايه، بروح احطهم على الميزان عشان اقدر اعرف كتلتهم قد ايه. صح ولا لا يا سنه رابعه؟ تمام. يبقى هي مقدار ما يحتويه الجسم من ماده. ده بالنسبة للكتلة. نيجي بقى بعد كده خدنا الحجم، هي مقدار الحيز الذي يشغله الجسم. الجسم ده بيشغل حيز قد ايه؟ فده الحجم. تاني يلا قولوا معايا، هي مقدار الحيز الذي يشغله الجسم. بعد كده يا سنة رابعة لما خدنا ال3 تعريفات دول قلنا علشان نقدر المواد بنقدر نعرف يا اما طولها يا اما كتلتها يا اما حجمها. تاني بنعرف ايه؟ طولها او كتلتها او حجمها حسب نوع الماده. يعني مثلا لو انا عندي قماش، القماش ده بقدره ازاي؟ بقدره بالطول. طيب لو انا عندي تفاح بقدره ازاي؟ بقدره بالكتله، ان انا بوزنه. طب لو انا عندي مثلا شويه سوائل زي زيت او ميه بقدرهم ازاي؟ بقدرهم بالحجم. بعد كده بقى خدنا الطول والكتله والحجم، وعرفنا كل واحد ايه الاداه اللي بنستخدمها في قياس الطول والحجم والكتله، وعرفنا ايه هي وحدات القياس اللي بستخدمها في الطول والحجم والكتله. نراجع كده مع بعض. الطول، ايه الادوات اللي بستخدمها في قياس الطول؟ ادوات قياس الطول المسطره او الشريط المدرج. المسطره للحاجات الصغيره والشريط المدرج للحاجات اللي طولها كبير، تمام؟ طب ايه وحده القياس او ايه الكلمه اللي بكتبها بعد الرقم؟ يعني مثلا انا قست طول القماش ده لقيته متر، بقول لقيته 1، بقول 1 بس ولا بقول 1 متر؟ يبقى انا كده بستخدم وحدة قياس المتر او السنتيمتر. يبقى الطول بستخدم له ايه؟ المتر او السنتيمتر. كده خلصنا الطول. ندخل بقى على الكتلة. ايه الادوات اللي بستخدمها عشان اقيس الكتلة بتاعت الاشياء
او بتاعه المواد بستخدم الميزان المعتاد او الميزان العادي اللي هو ذو كفتين، او الميزان الحساس او الرقمي او الديجيتال اللي بيبقى موجود عند الجواهرجي وبيقيس لي بيه المشغولات الصغيره. يبقى تاني ادوات القياس للكتله ايه؟ الميزان المعتاد او الميزان الحساس او الرقمي. طب ايه وحدات القياس؟ بستخدم ايه بعد ما بوزن الحاجه؟ كيلو جرام او جرام. تاني كيلو جرام او جرام. كيلو جرام للحاجات الكبيره والجرام للحاجات الصغيره. بعد كده خدنا الحجم وعرفنا ان الحجم ده ايه الادوات اللي بستخدمها علشان اقيس الحجم. قلنا المخبار المدرج او الشريط المدرج. تاني قلنا ايه؟ المخبار المدرج او الشريط المدرج. المخبار المدرج لاي حاجه سوائل، والشريط المدرج لو جسم منتظم الشكل ليه طول وليه عرض اقدر اجيب حجمه باستخدام الشريط المدرج. تمام؟ طيب ايه وحده قياس الحجم؟ قلنا وحده قياس الحجم كذا وحده. ايه هما؟ الحجم ده بعد ما بقيس حجم الحاجة بستخدم سنتيمتر مكعب أو المتر المكعب. المتر المكعب والسنتيمتر المكعب للحاجات الصلبة أو السوائل. طب لو حاجات سوائل مش صلبة بستخدم معاها اللتر أو الملي لتر. ده اللي خدناه في الحصة اللي فاتت. تعالوا بقى معانا نشوف النهاردة هناخد ايه إن شاء الله. يلا يا حبايبي نكمل حصة النهاردة ونشوف حصة النهاردة هتبقى عن ايه. احنا راجعنا زي ما قلت لكم بالظبط. احنا خدنا الحصة اللي فاتت الطول والكتلة والحجم، وعرفنا ادوات القياس بتاعه كل واحده ووحدات القياس. النهارده برضو نفس الموضوع، مش هنقول مواضيع جديده، بس هناخد بالتفصيل وحدات القياس. تمام؟ وهنعرف العلاقه بين كل وحده والتانيه، يعني هنعرف ايه الوحده الصغيره وايه هي الوحده الاكبر منها. تمام؟ يبقى النهارده هناخد ايه؟ انا عندي قلت الطول اول حاجه هنبدا فيه. هديكم النهارده بس الطول والكتله والعلاقه بين وحدات القياس بتاعه الطول والعلاقه بين وحدات القياس بتاعه الكتله. ازاي يا سنه رابعه؟ هقول لكم ازاي دلوقتي. ركزوا معايا كويس قوي في حصه النهارده. عندنا يا سنه رابعه الطول. قلنا الطول بستخدم اداتين علشان اقيس الطول. بستخدم المسطره او الشريط المدرج، ومن شكلهم باين ان المسطره بستخدمها في قياس الاطوال الصغيره والشريط المدرج في قياس الاطوال الكبيره. تمام؟ تمام. يبقى اول حاجه عندي وحده قياس الطول، عندي ادوات قياس الطول المسطره او الشريط المدرج. طيب وقلنا وحده القياس، قلنا عندي كم وحده قياس؟ احنا خدنا المره اللي فاتت وحدتين قياس اللي هما السنتيمتر او المتر. النهارده هنحط وحده ثالثه اللي هي اكبر خالص اللي هي الكيلومتر. تاني ايه وحدات القياس بتاعه الطول؟ السنتيمتر او المتر او الكيلومتر. تاني وحدات قياس الطول سنتيمتر او متر او كيلومتر. هي من اسمها. السنتيمتر للاجسام او للاطوال الصغيره، المتر للاطوال الكبيره شويه، والكيلومتر للاطوال الكبيره قوي. زي ايه يا مس؟ زي مثلا لو عايز اعرف ايه الطول او البعد بين مدينتين، يعني لو عايز اعرف البعد بين مثلا مدينه القاهره ومدينه مثلا الاسكندريه، ينفع مثلا اقول مثلا 1000 سنتي؟ لا طبعا. ينفع اقول 1000 متر؟ لا طبعا. امال بستخدم وحده ايه في الحاجات الطويله قوي؟ بستخدم وحده الكيلو متر. يبقى تاني انا عندي الطول ايه وحدات قياس الطول؟ السنتيمتر او المتر او الكيلو متر. تمام؟ سنتيمتر الحاجات الصغيره، الكيلومتر المتر الحاجات الاكبر شويه، الكيلو متر الحاجات الاكبر خالص. تمام؟ طيب كل حاجه من دي يا مس ليها اختصار؟ طبعا. يعني ايه ليها اختصار؟ يعني انا مثلا دلوقتي لو انا هكتب مثلا هنا مثلا قلت مثلا ان القماش ده طوله 3 متر، بكتب 3 متر. يعني بقعد اكتب ميم ر؟ لا، بقوم امال اكتبها ازاي؟ بقول 3 ميم. 3 ميم دي يعني 3 متر، يبقى ميم دي يعني متر. طب والسنتيمتر؟ لو انا مثلا عندي حاجه 3 سنتي هقعد اكتب سنتيمتر، اقعد اكتب كل الكلمه الطويله دي؟ لا، بعمل ايه؟ س ميم. يبقى س ميم دي يعني سنتيمتر، س ميم يعني سنتيمتر، والميم يعني متر، الميم يعني متر. طب الكيلو متر؟ هي من اسمها الكيلو يبقى اولها كاف وبعد كده ميم، يبقى الكيلو متر اختصارها كاف ميم. تاني الكيلو متر اختصارها ايه؟ كاف ميم. يبقى انا كده عرفت النهارده ان انا عندي 3 وحدات قياس. سنتيمتر اختصارها س ميم، المتر اختصارها ميم، الكيلو متر اختصارها كاف ميم. تاني سنتيمتر متر كيلو متر، سنتيمتر متر كيلو متر. قلنا اصغر وحده السنتيمتر، الكبيره شويه المتر، الاكبر خالص الكيلو متر. تمام؟ طيب يا مس ايه بقى يعني ايه العلاقه يا مس بين الوحدات؟ يعني يا سنه رابعه هنعرف النهارده مين اكبر، السنتيمتر ولا المتر؟
قلنا المتر. طيب مين اكبر، الكيلومتر ولا المتر؟ قلنا الكيلومتر. طب يا ميس احنا عايزين نعرف بقى ده في قد ايه وده في قد ايه وده في قد ايه. يعني ايه؟ يعني مثلا لو انا قلت 1 متر، الواحد متر ده جواه كام سنتي؟ ما هو الواحد متر ده قلنا اكبر من السنتي، يبقى اكيد هو جواه حاجات صغننه من السنتي. تمام. هنشوف دلوقتي. انا دلوقتي عندي المتر اهو، شايفين من 1 لحد اما نوصل لرقم 100. فين رقم 100 اهو؟ رقم 100 اهو، من 1 لحد 100 ده كده متر. طب المتر ده جواه 100 ايه بقى؟ 100 سنتي. يبقى المتر الواحد جواه 100 سنتي، المتر الواحد جواه ايه؟ 100 سنتي. تخيلوا كده ان المسطره دي كانها متر، هنلاقي ان جواها 100 سنتي، هنلاقي ان جواها ايه؟ 100 سنتي. يبقى كده اول حاجه عرفناها يا سنه رابعه معانا، ان اول حاجه الواحد متر جواه 100 سنتيمتر، وده نعمل برضو اختصارها. يبقى الواحد متر جواه 100 سنتيمتر. تاني الواحد متر جواه 100 سنتيمتر. تمام يا مس. طيب احنا كده عرفنا الواحد متر جواه قد ايه. طيب الكيلو متر، احنا قلنا الكيلو متر كبير برضو اكبر من المتر. طب الكيلو متر، الواحد كيلو متر فيه كام متر؟ فيه 1000 متر. تاني الواحد كيلو متر فيه كام متر؟ فيه 1000 متر. يبقى هي دي بقى العلاقة بين وحدات القياس. تمام. يبقى انا كده يا مس طلعت بمعلومة ان الواحد متر فيه 100 سنتي، الواحد متر 100 سنتي، الواحد متر 100 سنتي. طب الواحد كيلو متر 1000 متر، الواحد كيلو متر 1000 متر، الواحد كيلو متر فيه قد ايه؟ 1000 متر. تمام. تمام. طب يا مس ازاي احول بقى بين الحاجات دي؟ يعني ايه؟ بيجي لي كده في الامتحان وبيقول لي لو انت مثلا عندك 3 متر دولت بيساووا نقط سنتيمتر. ايه ده يا مس هعرف ازاي؟ انا هقول لك دلوقتي تعرف ازاي. مش احنا قلنا ان المتر الواحد فيه 100، فيه 100 سنتي؟ طب ال3 متر فيهم كام سنتي؟ طب اعرف احول ازاي؟ في حاجه كده سهله قوي بناخدها قاعده عشان نقدر نحول من بين الاطوال او بين الوحدات. ايه هي يا مس؟ لو انا عايزه احول من الكبير، طبعا المتر كبير، لو عايزه احول من الكبير للصغير بضرب. يعني ايه؟ يعني انت دلوقتي معاكي عندك واحد كبير عايزه تخليه صغير قدام الناس فبتمسكيه تضربيه. خدوها بالفكره دي. تاني لو انا عندي واحد كبير عايزه اصغره قدام الناس بنمسكه ايه؟ نضربه. يبقى كده الكبير بقى صغير. يبقى لو عايزه احول من الكبير للصغير بضرب. طب بضرب في ايه؟ بضرب في 100 اللي هي اصلا ال100 سنتي، بضرب في 100. تمام. يبقى لو انا عندي 3 متر اهو عايزه احولهم لسنتيمتر، بعمل ايه؟ بمسك ال3 دي اللي هي الكبيره دي بضربها علقه، يعني اضربها في 100 هتطلع لي بكام؟ في حاله الضرب بننزل الصفرين وبعد كده نضرب ال3 في 1 ب3، يبقى 300 سنتي. يبقى كده عرفنا نحول من المتر للسنتيمتر. تاني من المتر للسنتيمتر، المتر كبير والسنتيمتر صغير، عايزين نخلي الكبير صغير بنمسكه نضربه، يبقى هنضرب في 100، يبقى من ال3 متر للسنتيمتر هيبقى فيهم 300 متر. تمام. طب يا مس لو عايزه بقى العكس، يعني احول من الصغير اخليه كبير، بمسكه اقسمه. يعني ايه؟ يعني لو انا عندي 300 سنتيمتر عايزه اعرف فيهم كام متر، بمسك ال300 دي بقسمها على 100، بقسمها على 100. تاني بمسك ال3 دي بقسمها على ايه؟ على 100. 3 على 100. احنا قلنا في حاله الضرب بننزل الصفرين ونضرب الارقام اللي فاضله. لا في حاله القسمه بقى بنطير الاصفار مع بعضها. يعني ايه؟ 300 فوق و100 تحت، يعني في صفرين فوق وصفرين تحت هيطيروا هما الاتنين مع بعض. تمام. او ده هيطير مع ده، هيتفضل ايه؟ 3. التلاتة لما بيبقى تحتها واحد ملهوش لازمه الواحد، فهتبقى 3 زي ما هي 3 متر. يبقى تاني القاعده اللي بنمشي عليها في التحويل بين الوحدات، لو عايزه احول من الكبير عايزه اصغره بمسكه اضربه، لو عايزه احول من الصغير للكبير بمسكه اقسمه. تاني من الكبير للصغير بضربه، من الصغير للكبير بقسمه. ناخد مثال تاني. لو انا عندي مثلا 500 سنتيمتر اهي، 500 س م، عايزه اعرف فيها كام متر. هي الس م دي
صغيرة ولا الكبيرة؟ دي الصغيرة، يبقى انا كده عايزة احول من الصغير للكبير. بمسك الرقم اقسمه على 100. قلنا في حالة القسمة بنطير الاصفار اللي فوق مع الاصفار اللي تحت قدها بالظبط. يبقى الصفرين فوق هيطيروا مع الصفرين اللي تحت، هيتفضل الخمسة فوق والواحد تحت. قلنا الواحد تحت ملوش لازمة، هتفضل الخمسة زي ما هي، هتبقى 5 متر. تمام. طب يا مس انت كده عرفتينا من المتر للسنتي او من السنتي للمتر. طب الكيلو متر هي نفس النظام، مش احنا قلنا الواحد كيلو متر فيه 1000 متر؟ يبقى انا لو عايزه احول من الكيلو متر الكبير للصغير بمسك برضو الكيلو متر ده اضربه علقه. يبقى الواحد هضربه في 1000 هيطلع لي 1 في 1000. الواحد قلنا ما بيأثرش في الضرب، فهينزل ال1000 زي 1 2 3 زي ما هي، فهتبقى 1000 متر. تمام. يبقى تاني برضو من الكيلو متر للمتر لما بعوز احول من الكبير للصغير بضرب، ومن الصغير للكبير بقسم. ناخد كده كم مثال تاني. لو انا مثلا عندي 300 متر عايزه اعرف فيهم كام كيلو متر. هنشوف الاول هو المتر ده الصغير ولا الكبير. المتر ده يا مس صغير اهو. طب والكيلو متر كبير؟ كبير. عايزه احول من الصغير للكبير، قلنا بنقسم. هنقسم على ايه؟ نخلي دي مثلا 3000 متر، هنقسم على 1 2 3 على 1000. قلنا في حاله القسمه الاصفار اللي فوق 3 اصفار هنطيرهم مع ال3 اصفار اللي تحت، 3 على 1 هي 3، فهتبقى 3 كيلو متر. طب لو العكس، لو عندي 3 كيلو متر عايزه اعرف فيهم كام متر. من الكبير للصغير بمسك الكبير ده اضربه علقه، فهضرب 3 في 1000. قلنا في حالة الضرب الاصفار بتنزل زي ما هي، فهنزل ال3 اصفار، و3 في 1 ب3، فهتبقى كام؟ هتبقى 3000 متر. بس كده كده عرفنا نقدر نحول بين وحدات القياس. ده بالنسبة لإيه يا سنة رابعة؟ ده بالنسبة للطول. ده بالنسبة للإيه؟ للطول. طيب نيجي بقى للكتلة. برضو هنعرف الكتلة بنحول ازاي بين الوحدات. تمام. قبل ما نخش كده في الكتلة لازم نعرف الأول الكتلة ايه الأدوات اللي بستخدمها عشان أقيس الكتلة. قلنا الميزان المعتاد أو الميزان الحساس أو الرقمي. طيب ايه وحدات قياس الكتلة؟ قلنا عندي الكيلو جرام أو الجرام. تاني الكيلو جرام أو الجرام. قلنا الجرام للحاجات الصغننة زي المشغولات الذهبية، والكيلو جرام للحاجات الأكبر شوية زي مثلا الفواكه، خضروات، لحمة، رز، مكرونة، الكلام ده. في وحدتين تاني هناخدهم. في وحدة أصغر من الجرام اسمها ملي جرام. ملي جرام، ملي يعني حاجة صغننة قوي قوي قوي، أصغر من الجرام كمان. وفي حاجة أكبر من الكيلو جرام، الطن. حتى انتوا سمعتوا كلمة طن دي قبل كده. زي ايه مثلا؟ يعني مثلا لما بنيجي نشتري مثلا شكارة أسمنت، فبنروح نشتريها بنقول ايه دي وزنها طن. طن ده يعني حاجة كبيرة. تمام. حاجة تقيلة جدا. او مثلا شوال، اي شوال بقى فيه بطاطس، اي حاجات من دي، فبتبقى بالطن. ليه يا مس الطن؟ لان احنا عارفين ان الواحد طن يعني 1000 كيلو جرام. يعني ايه؟ يعني انا مثلا لو رحت وزنت مثلا شكارة الاسمنت، بدل بقى ما الراجل يقول لي ده شكارة الاسمنت دي 1000 كيلو جرام، طب ما يقول لي 1 طن وخلاص. صح ولا لا؟ يبقى كده عرفنا ان الواحد طن في 1000 كيلو جرام. الواحد طن 1000 كيلو جرام. الواحد طن 1000 كيلو جرام. ليه؟ لان الطن اكبر. الواحد طن في 1000 كيلو جرام. شوفوا بقى لما تروحي توزني مثلا 2 كيلو بطاطس ب2 كيلو جرام بيبقوا قد ايه؟ حاجات صغيره. طب شوفي بقى لما توزني 1000 كيلو جرام، بدل بقى ما الراجل يقول لنا 1000 كيلو جرام، فبيقول لنا ايه؟ هات لي شوال فيه طن بطاطس وخلاص. تمام. طيب خدوا بالكم بقى عشان تحفظوا كده حاجه. كل الارقام اللي هناخدها الجايه 1000، عباره عن 1000 كلها. ايه الحاجه الوحيده يعني اللي هناخدها الحصه دي في الكتله كلها 1000؟ وبرده لما جينا في الطول قلنا الكيلو جرام فيه 1000 متر، الكيلو متر فيه 1000 متر. امال ايه الوحيد اللي طلع 100 معانا في حصه النهارده؟ اللي هو المتر فيه 100 سم. ده الوحيد اللي بنحط فيه رقم 100. انما بقيه الحاجات بتاعه الحصه النهارده هيبقى الوفات. 1000 1000 1000. تمام. يبقى لو قلت لكم دلوقتي الطن فيه كام فيه كام كيلو جرام؟ فيه 1000 كيلو جرام. طيب الكيلو جرام فيه كام جرام؟ برضو 1000. مش انا قلت لكم اللي هناخده في الحصه دي كله 1000. يبقى الكيلو جرام هو الكبير والجرام صغنن. يبقى الواحد كيلو جرام في 1000 جرام. يعني ايه؟ يعني لما بتيجي تروحي تشتري كيلو قوطه، كيلو قوطه دي لما الراجل يقول لك دول كيلو جرام قوطه،
ده معناه ان انت لو عايزه تحوليها للجرام هتقولي له يعني قصدك ان هي 1000 جرام. ما هو بيقول لك 1 كيلو جرام، فانت هتقولي ده ال1 كيلو جرام يعني 1000 جرام، يبقى الكيلو قوطه اللي ماما بتجيبه ده عباره عن 1000 جرام. تمام؟ يبقى كده عرفنا ان الكيلو جرام فيه 1000 جرام. تمام؟ قلنا بقى الملي جرام دي حاجه صغننه جدا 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 جدا، يعني بتبقى للحاجات الصغيره قوي زي المواد الكيميائيه. تمام؟ نيجي هنا بقى في التحويلات زي ما انا ما فهمتكم برضو نفس الطريقه هنمشي عليها. لما عاوز احول من وحده كبيره لوحده صغيره او من وحده صغيره لوحده كبيره هنمشي على نفس النظام، فمش محتاجه بقى اكتب تاني، احنا هناخد كده اللي مكتوب هنا. تمام؟ انا هنا قلت لكم ان ال1 كيلو جرام لما بوزن 1 كيلو قوطه او كيلو جرام قوطه يعني ايه؟ يعني 1000 جرام اهي. طيب لما بوزن 1 طن، ال1 طن يعني كام كيلو جرام؟ يعني 1000 كيلو جرام. برضو نفس القاعدة اللي هنمشي عليها لما نحول. عايزة امسك واحد كبير عايزة اخليه صغير قدام الناس، بمسكه اضربه علقة، يبقى من الكبير للصغير بضرب، من الصغير عايزة ارجعه كبير بقسم. تمام؟ تمام. فانا هنا لو عندي كيلو جرام عايزة احوله لجرام بضرب. طب هنا هضرب في ايه؟ طبعا في 1000، لان انا هنا عندي في الكتل كله الوفات. تمام؟ يبقى من كيلو جرام للجرام بضرب في 1000، ومن جرام لكيلو جرام بقسم على 1000، يبقى من كيلو جرام الكبير للصغير بضرب، من الجرام الصغير للكبير بقسم. طب من طن لكيلو جرام، هو الطن الكبير ولا الصغير؟ الطن هو الكبير، والكيلو جرام الصغير، يبقى من الكبير للصغير بضرب في 1000. من كيلو جرام لطن، الكيلو جرام صغير والطن كبير، من الصغير للكبير بقسم على 1000. طب نشوف كده مثال معانا. المثال اللي معانا لو انا مثلا يا سنة رابعة ناخد كده مثال بسيط. لو انا عندي 4 طن، الطن يا سنة رابعة اختصارها طن زي ما هي، والكيلو جرام اختصارها كده. يعني مثلا انا هنا عايزة احول من 4 طن اعرف فيهم كام كيلو جرام، اهي هتبقى كاف جيم ميم، يبقى الكيلو جرام اختصارها كاف جيم ميم، والجرام اختصارها جيم ميم، الجرام اختصارها جيم ميم. تمام؟ طب عايزه احول من 4 طن لكيلو جرام، هو مين اكبر، الطن ولا الكيلو جرام؟ الطن اكبر. طب انا عايز الكبير اصغره، بمسك ايه؟ بمسك الكبير اللي هو ال4 بضربه علقه اللي هي في 1000. قلنا في حاله الضرب بنزل الثلاث اصفار زي ما هما، و4 في 1 ب4، هيبقى 4000 كاف جيم ميم، يعني 4000 كيلو جرام. يبقى ال4 طن فيهم كام كيلو جرام؟ فيهم 4000 كيلو جرام. تمام؟ بنفس الطريقه دي برضو هحول من الجرام للكيلو جرام. زي ايه؟ لو انا عندي هنا 200 جرام اهي، هتقلها لكم شويه. 200 جرام قلنا اختصارها جيم ميم، ال 200 جرام دي صغننه، الجرام صغير، عايزه احوله للكيلو جرام اللي هي كاف جيم ميم. بعمل ايه؟ من الصغير للكبير بقسم، يبقى همسك ال 200 دي اقسمها على 1000. قلنا في حاله القسمه بعمل ايه؟ بطير عدد الاصفار اللي فوق مع عدد الاصفار اللي تحت. انا عندي هنا كام صفر فوق في ال 200؟ صفرين، فهطير الصفرين بتوع ال 200 مع صفرين من ال 1000. ال 1000 هيتفضل فيها كام صفر؟ فيها صفر واحد، فبقت 2 على 10، 2 على 10. تمام؟ 2 على 10 يبقى 2 من 10. تاني 2 على 10 يعني 2 من 10، فهنعمل علامة ونحط 2، دي ال 2 من 10. يعني ايه يا مس 2 من 10؟ يعني ما حصلتش حتى واحد صحيح. تمام؟ ده طبعا الكلام ده هتاخدوه باستفاضة اكتر في الرياضة ان شاء الله. تمام؟ اللي هي الحاجات الكسور والارقام العشريه والحاجات دي كلها. تمام؟ يبقى انا كده عرفت بحول ازاي من الكبير للصغير ومن الصغير للكبير. نراجع كده، من الكبير للصغير بضرب، ومن الصغير للكبير بقسم. تمام؟ من الكبير للصغير بضرب، فبضرب ايه؟ يعني مثلا لو عايزه احول من الطن للكيلو جرام بقى جايه ضربه في ايه؟ في 1000. عايزه احول من الكيلو جرام للطن بقسم على 1000. نفس القاعده بمشي عليها في كل الحاجات. تمام؟ كده خلصنا يا جماعه. هي سنة رابعة حصة النهاردة، يا رب تكونوا استفدتوا بحصة النهاردة. حصة النهاردة سهلة جدا، وإن شاء الله
وانا حليت كمان معاكم اهو تمارين كده في حل التحويلات من الصغير للكبير ومن الكبير للصغير. هسأل كده كام سؤال من ادوات قياس الطول. ايه يا سنه رابعه؟ ادوات قياس الطول يا مس المسطره او الشريط المدرج. طب وحدات قياس الطول، الطول عشان اقيسه بستخدم وحده ايه؟ بستخدم وحده السنتيمتر او المتر او الكيلو متر. طيب وادوات قياس الكتله، ايه الادوات اللي بستخدمها عشان اقيس الكتله؟ الميزان ذو الكفتين او المعتاد، او بستخدم الميزان الحساس او الرقمي. طب ايه وحدات قياس الكتله؟ قلنا وحدات القياس الكتله كذا حاجه، الجرام للحاجات الصغيره والكيلو جرام للحاجات الاكبر شويه والطن للحاجات الكبيره قوي زي شكاير الاسمنت او شكاير او شوال مثلا من البطاطس او الحاجات التقيله دي. تمام. وعرفنا ازاي بنحول من الكبير للصغير ومن الصغير للكبير. وكده نبقى خلصنا حصه النهارده. يا رب يا سنه رابعه تكونوا استفدتوا. ما تنسوش تذاكروا حصه النهارده وتراجعوا على الحصه اللي فاتت عشان نكمل الحصه الجايه ان شاء الله. وهيكون في اسئله في نهايه الحصه الجايه، هشوف فيه مين اللي فيكم فهم ومين الشاطر اللي ذاكر ومين اللي ما ذاكرش. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.